السلام عليكم البنات، نتمنى نلقاكم في صحة جيدة واحسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جيت ندير معكم هاد الصدفة اللي تنجمعوا بها الطوق ديالنا ديال القفطان ولا القميص. نتمنى تنال اعجابكم. وكاين اللي تيدير هكا دابا نص طوق هكا فيه التضريس من هنا ومن هنا، تيجمعوا بهاد الصديفات مغلفين. ندير معكم الطريقة سهلة ومبسطه. تنجيبوا صدفة عادية هي يكونوا فيها 4 ديال العوينات، ماشي ديال جوج، هذه ديال 4 هي اللي تنغلفوها، تنحبكوا عليها باش نديروها باش نجمعوا هاد نص طوق. نتمنى تنال اعجابكم. لاول مرة تشوف هذا الفيديو ما تبخلش عليا ب like واشتراك فضلا وليس امرا. تنبغي نتوجه بالشكر لجميع القنوات اللي معايا، جميع الحسابات، جميع البنات اللي ما عندهم لا قناة لا شي حاجة وتيدخلوا تيشوفوا لي، واخا ما تيخليو لي لا like لا والو. نتمنى يبقاو يخليو لي like فضلا منهم ماشي امر. نبدا معكم بسم الله، ونتوجه بالشكر حتى الاخوات اللي خارج المغرب، تنشكرهم بزاف على المشاهدة الكاملة وعلى ال partage على اي حاجة. جميع القنوات الحقيقة اللي معايا تبارطاجيو لي الفيديو، شكرا لكم وهلا يخطيكم عليا والله يعطيكم ما بغيتو يا ربي امين. نبدا معكم بسم الله. تنجي العوينة الاولى تنثبت بعدا فيها الخيط. انا عندي هاد الخيط مبروم على جوج شعرات، حيت عندي هاد الخدمة خدمة على جوج شعرات. هذا قفيطين خفيف فيه تضريس ديال البريوه او المغلف في الكميمات وفي الدورة ديال العنقي خفيف. هذا التحتاني ديال الجلابه. دابا نصور معكم ان شاء الله حتى الجلابه. راكم عارفين في هاد الوقت تكون الخدمة قليله. ثبتنا الخيط ديالنا، نبقاو تنحبكو. هانتوما الخيط الدائرة قدامنا، نبقاو تنحبكو عليه بحال هكا. هانتوما نبقاو غاديين مع هاد العوينات حتى غادي نغلفوها كاملة، ما تبقاش باينة كاع. نحاولوا ما امكن ديما نديرو الصدفة بيضة بحال هكا. الا كانت كحلة ولا في شي لون تيبقى بان لنا اللون ديالها، الا كان بيضة ما تجينا مزيانه. نحاولوا قويميجات ديال وليداتنا وداكشي فاش ما يبقاوش بغاوهم وتقطعوا، نحيدوا داك الصديفات ونخبعوهم، راه تنحتاجوهم هكا الا بغينا نديرو. ها نتوما فاش ساليت من هاد العوينة كحست، انا نقصت العوينة الثانية. تنتمنى التصوير يكون واضح وتكونوا فهمتوا الطريقة. البنات المبتدئات تيكونوا باغيين يجمعوا القفيطين ديالهم، تيجيهم الطوق محلول، يديروا هاد القضية ديال الصديفه اولا داك الشميشات اللي تنكونوا درنا عندنا. الا كانت عندنا البياسه فيها دوك الشميشات في نص الطوق، اما الا كانت عندنا غير خديمه هكا عادية تنحاولوا ما امكن نديروا صديفه. هانتوما تنبقى غادا تنحبك عليها حتى تنكملها. هانتوما طريقه سهلة. هانتوما فاش تنقرب العوينة الثالثة تنحاول ندير فيها، سمحوا لي حيت تنصور وتنخدم. هانتوما مشيت للعوينه الثالثة، تنبقى غادا بهاد الطريقة حتى تندور عليها كاملة وغادي نثبتها في الثوب. هانتوما تنتمنى هاد الفيديو ينال اعجابكم وتستافدوا منه. ما تنساونيش من لايك ديالكم باش يطلع الفيديو شوية، تعاونوني في هاد الشرط الثاني اللي ما بغاش يتسالى. هذا العام الثالث وانا فاتحة القناة باقا ما تفعلات ليش، حيت هذاك الشرط الثاني تيتحيدوا لي السوايع، يعني ماشي مشكل. نبقى نحط معكم فيديوهات واخا ما نفعلش القناة، نبقى نحط معكم. تنبغي البنات يستافدوا وتعلموا شي حاجة اللي ما تعرفوهاش يتعلموها. نتمنى نكون انا. تنقدم لكم شي حاجة اللي تستافدوا منها. هانتوما تنبقى غاده حتى تندور عليها كاملة. هانتوما راه عاد نزيد نزير هاد، هانتوما باش ما تبقاش الصدفة تتبان لنا. هانتوما هاد المرة نوريها لكم حتى منبته بالعقيق. شحال من خطره تنديرها تنحبك عليها وتنبتها بالعقيق حتى يكون عندي الموديل فيه العقيق، تنحاول ندخل حتى في الصدفة العقيق. هانتوما تنحاولوا نزيروا هاد الحبكات ديالنا. هانتوما من بعد دابا ما كملتها غنجيو نثبتها هنايا. هاد البيض اللي باقي تيبان لكم هنايا في الوسط غادي يتطرق كيفاش نلصقوه. هانتوما تنجي لهنايا مباشرة تنحاول بحال اللي نخرجها شي شوية بحال هكا، تنحاول نخرجها شي شوية باش تجينا خارجه، وندير معكم حتى ديك العوينة. هانتوما دابا فاش هذاك تنبداو نخالفو الغرز ديالنا باش نعمرو داك الوسط ديال الصدفة اللي بقى لنا ابيض. تنثبتو نيت الصدفة مزيان عندنا. هانتوما تنبقى تنضوب الغرزات ديالي حتى تنعمرها مزيان، في نفس الوقت تتثبت لي. هانتوما شفتوا، انا قلت لك كما الا كان عندنا شي بياسه فيها العقيق تنحاولوا ندخلوا العقيق هنا في الوسط ولا في الجوانب، تتجي زوينة. تنبقاو تنعمرو حتى تنثبتوها مزيان. من بعد ما تنثبتوها تنحاولوا ندخلوا الخيط مزيان فهاد من الوراء هاد الخدمة. هانتوما صافي باش نكونوا مأكدين راه ثبتات. تنقطع الخيط. هانتوما شوفوا كيفاش جات. انا نوريكم حتى العوينة اللي تندخلوا فيها الصدفة. هنايا راه كنت باديه، جيت لهنايا ودرت 3 المرات الخيط هكا، العوينة اللي تدخل ليا في داك الصدفة تنديروا القياس 3 المرات، دوبلت الخيط ونحبك على داك 3 الخويطات نحبك عليهم. هانتوما بقى غادا تنحبك. نتمنى تستافدوا من هذا الفيديو. تنحاول نشارك معكم غير هادشي اللي تندير. شحال من حاجة راه ما تنشاركهاش معكم، تيكون عندي البياسه مزروبه فيها ما تنقدش باش نجلس عاد نصور، والوليدات تيكونوا في الدار راكم عارفين دابا ما تقريبا ما تيقراوش، قراو نهار في السيمانة وتيجلسوا. غنبقى تنحبك على هاد خويطات بثلاثة وتنزير الحبكة ديالي. هانتوما تنحاول نزرب شوية واخا التصويره. تنبقاو غاديين هكا تنحبكو حتى راه ممكن نطوبلو الخيط على 4. انا درتي على 3. الخدمة عندي رقيقه، تنبغي حتى هاد العوينات، حتى هاد العوينة ديال الصفات شي حتى هي رقيقه. هانتوما من بعد ما تنحبك عليها كاملة تنجي لاخر غرزه تنثبتها مزيان وتنقلب الخدمة ديالي بحال اللي درت الصدفة. نقلب الخدمة ديالي ونحاول نثبت الخيط مزيان باش ما تيوليش يتحل لنا مع مده تنكونوا لابسينها ولا تنبغيو نصبنوا البياسه ديالنا. هانتوما تنعقدوا الخيط هنا وتنقطع. صافي هنايا كملتها. هانتوما الصدفة ديما حاولوا ديروا هاد العوينة قد الصدفة اللي درتو. هانتوما حيدت فنايت. هانتوما كيفاش جات. هاد نص طوق باقا ما فينيتوش كما قلت لكم، هذا راه غير دريس باقي فاش يتصلح وداكشي عاد يتقاد. نتمنى هاد الدرس ينال اعجابكم. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله.